أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. توكلت على الله رب العالمين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أولا أعتذر عن مزاحمتكم. اثنين، أحببت أن شوي نطلع من الروتين الإداري والسياسي إلى الروتين الديني والحوزوي والعلمي، فلا بأس أن نتشارك معا بمحاضرات قرآنية نستفيد وتستفيدون ويستفيد المجتمع منها، عسى أن يرجع المجتمع إلى مجراه الحقيقي. بسم الله الرحمن الرحيم. لمحة قرآنية عن الإصلاح والفساد. الحقيقة بدأت بآيات الأولى من سورة البقرة أتلوها أولا ثم ندخل في صلب الموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. في هذه الآيات القرآنية المباركة أستطيع أن أستوحي منها ثلاثة أقسام بما يخص الإصلاح ويخص الفساد. المرتبة الأولى وفي الآيات الأولى وهو القسم الأول منها الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. هذا القسم الأول وهم المؤمنون الذين يؤمنون بما أنزل من ربهم. فالقسم الأول الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والصفة الغالبة على هذا القسم هو الإيمان، وبدوره أي الإيمان ينقسم إلى ثلاثة أقسام، لأن الإيمان أما بالأمور الغيبية وأما بالأمور المادية الموجودة بين أيدينا إنجاز التعبير. الإيمان الأول هو الإيمان بالغيب. رأسا شنو قال الله تعالى؟ الذين يؤمنون بالغيب، أي الأمور الغير حسية أي الغير ملموسة، ويفسرونه المفسرون ظاهرا بأنه الله سبحانه وتعالى. الذين يؤمنون بالغيب أي الذين يؤمنون بالله سبحانه وتعالى. الإيمان بالغيب أي الإيمان أي الله سبحانه وتعالى. وكما قال السيد الطباطبائي في تفسيره الميزان: الغيب خلاف الشهادة وينطبق على ما لا يقع عليه الحس، وهو الله سبحانه وتعالى وآياته الكبرى الغائبة عن حواسنا ومنها الوحي. هذا قول سيد الطباطبائي.
وإحنا دائما نعرف أنه إحنا كمؤمنين نؤمن بما هو خلف الحسيات. ولذلك أنا سأقول وأقوله هنا أيضا، الكثير من الموجود في المجتمع غيب الأمور الغيبية، فصار يحس فقط بالأمور المادية، فصار يبتعد عن الله سبحانه وتعالى ويؤمن بالشنو؟ بالماديات. وهذا من الأمور السيئة التي موجودة في المجتمع. هذا القسم الأول أو المرتبة الأولى من الإيمان. المرتبة الثانية من الإيمان شنو هي؟ الإيمان بالرسل وكتبهم، وهي وإن كانت تصح كنقطتين، يعني الإيمان بالرسل ثم الإيمان بالكتب. هنا أيضا موجودة بالمجتمع الحالي، لعله يؤمن بالرسول ولكنه لا يؤمن بما أنزل الرسول، ويشكك بالقرآن ويشكك بآياته ويشكك بما أتى به الله سبحانه وتعالى وأنزله على قلب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وهي وإن كانت تصح كنقطتين منفصلتين إلا أنها جمعها توخيا للاختصار. زين، الإيمان شنو هو؟ صار عندنا الغيب والإيمان. الإيمان شنو هو؟ والإيمان في النقطتين الأولى والثانية مستنبط من الأمن والطمأنينة وطمأنينة النفس وزوال الخوف، وقد أشار إليها الراغب في مفرداته حينما قال: أصل الأمن طمأنينة النفس وزوال الخوف والأمن والأمان. ثم يضيف قائلا: تارة يستعمل الإيمان على سبيل المدح ويراد به إذعان النفس للحق على سبيل التصديق، وذلك باجتماع 3 أشياء: أولا تحقيق القلب، وإقرار اللسان، والعمل به بالجوارح. فإذا الآن نستنبط شيء آخر ونفهم شيء آخر، أن الإيمان ليس مجرد الحس، أؤمن قلبيا وأؤمن عقليا به، وإنما يحتاج إلى شنو؟ تطبيق، تحقيق القلب وإقراره باللسان وعمل بحسب ذلك بالجوارح. الجوارح شنو هي؟ هاي الأمور المادية التي يمتلكها الإنسان. قو على خدمتك جوارحي. فالإيمان القلبي والعقلي إنجاز التعبير وحده لا يكفي إلى أن يكون إيمانا، وإنما يجب أن يكون هناك شنو؟ تطبيق وعمل لهذه الصفة وهي الإيمان. ولذلك شنو أكو؟ ثم الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، هذا شنو؟ تطبيق للإيمان. أنت آمنت بالله وحده، وهذا أيضا موجود في المجتمع. أنا جاء أوصل رسائل للمجتمع أنه يؤمن بالغيب، يؤمن بالله سبحانه وتعالى، بس يقول أنا بس يم الله. هذا الإيمان الغير العملي غير كافي لأن تكون مؤمنا حقيقيا. يجب أن تطبق ما يأتي، وهو يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ومما رزقناهم ينفقون. هذا هو التطبيق. زين، إذن هذه المرحلة الثالثة، المقوم الثالث، الدرجة الثالثة، شو تريدوا تسموها؟ سموها الغيب، ثم الإيمان، ثم تطبيق الإيمان والعمل الصالح، وهو إقامة الصلاة وكذلك الإنفاق المشار إليه في الآية أعلى: والذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. إذن الإيمان متقوم على أمر مهم، وهو العمل الصالح اللي هو رباطنا بالحكي الإصلاح. لأنه أنا سأتي وأقول أن الإصلاح على مستويين: مستوى الشخصي والمستوى المجتمعي للآخرين. تصلح نفسك ثم تصلح الآخرين. المقوم الرابع أو الدرجة الرابعة: اليقين بالآخرة.
وعبر عنه هنا باليقين. وبالآخرة هم يوقنون. التفت، ما قال وبالآخرة هم يؤمنون، هناك كله إيمان إيمان إيمان، هنا شو قال؟ يقين. شو يقول الطباطبائي هنا رحمه الله؟ العدول في خصوص الإذعان بالآخرة عن الإيمان إلى الإيقان كأنه للإشارة إلى أن التقوى لا تتم إلا مع اليقين بالآخرة الذي لا يجامع نسيانها دون الإيمان المجرد. بس أنا أريد أضيف شيء آخر على قول الطباطبائي، لأنه الطباطبائي ما أعطانا ليش قال أنه يقين ما قال إيمان وبالآخرة هم يؤمنون. مفروض نفس الشيء، مو نفس الشيء، اكو شنو فرق من هذه الناحية. انا الاحظ ان الايمان يكون بما هو موجود، الله موجود آمنت به، الرسول موجود آمنت به، الأنبياء موجودون آمنت بهم. أما الشيء الذي يأتي بالمستقبل ولم أره بعيني يكون شنو؟ أوقن به، أذعن النفس على أنه أكو شيء اسمه مو فقط دنيا، أكو شيء اسمها آخرة، يقين عندي بها أنها موجودة وستأتي يوما ما وسأدخل بها وسأحاسب بها وما شابه ذلك من الأمور. فاليقين لأنها شيء مستقبلي وليس شيء شنو حاضر وموجود أو ماضي، فلذلك فرق بين، لم يقل شنو يؤمنون بل قال شنو يوقنون، فرق بين الإيمان وبين اليقين. إذن هذه الصفات التي سيأتي ويقول الله سبحانه وتعالى أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون، يجب أن يؤمنون بالغيب، ويجب أن يؤمنون بالعمل، ويجب أن يؤمنون بما هو موجود من الرسل والكتب، ويجب أن يوقنون بالآخرة بما هو أحسن. فهذه الصفات الأربعة التي تجتمع للقسم الأول وهم المؤمنون. أريد أربطها بحكينا وموضوعنا، هم الصالحون يؤمنون بالله وبرسوله وبكتبه ويعملون عملا صالحا ويطبقون ما يقولون ثم يوقنون بالآخرة. ولعله رحمه الله لم يشر إلى السبب الحقيقي للعدول من الإيمان إلى اليقين، فنقول أن الإيمان يكون بما هو موجود سابقا أو حاليا، أما الأمور المستقبلية فيحتاج إلى إيقان بها وإذعان النفس والقناعة، وكل ذلك هم الذين وصفهم الله بعد ذلك أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. زين، أكو قسم ثاني أيضا بالآيات التي قرأناها في بداية المحاضرة، من هم الذين أشير إليهم في الآية التي تليها، إن الذين كفروا. هذا القسم الثاني. أولا الذين يؤمنون انتهينا منه، والصفة الغالبة عليهم هم الكفر. إذا نطلع الآيات حتى نقرأ نصها. أولئك على هدى إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم. هاي صفات القسم الثاني. والكفر هناك كما فسرنا شنو الإيمان باعتبارها الصفة الرئيسية للقسم الأول، يجب أن نفسر شنو هو الكفر. الكفر يقول الراغب الكفر في اللغة ستر الشيء، ووصف الليل بالكافر نقول ليل كافر، يعني شنو؟ لستره الأشخاص، يعني بعد ما يبين محجوب، أنا أسميه حجاب يحجب بيني وبين رؤية الآخرين. والزراع هذا قول الراغب بعده، والزراع لستره البذر إلى آخر قوله، بمعنى أن قلوبهم مستورة، هذا كلامي انتهى قول الراغب، بمعنى أن قلوبهم مستورة عن الحق، صم بكم عمي فهم لا يبصرون. حجب الله
ختم الله على قلوبهم، هي أصلا موجودة في نفس الآيات. ختم الله على قلوبهم أي جعل بينهم وبينه سترا وحجابا بحيث لا يفقهون ما يقول ولا يؤمنون به، فهم لا يسمعون الحق ولا يهتدون لوجود هذا الساتر وهذا الحجاب. ولذلك قال الله تعالى: ختم الله على سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. الغشاء شنو هو؟ الحجاب، الستر الذي يكون بينه وبين الآخرين. لكن مرات هذا اللي يفسر الراغب والذي قال شنو الليل كافر، هذا بالأمور المادية بيني وبينك، لعلي ما أشوفك، ما أشوف فلان، ما أشوف شخص، ما أشوف عمارة، ما أشوف بناية. بس مرة يكون شنو معنوي مو مادي، لأنه أصلا الله سبحانه وتعالى لا يرى، بس لا أراه معنويا مو لا أراه شنو ماديا. فحجاب معنوي بيني وبين الله سبحانه وتعالى. وبالتالي سوف يكون إنذارهم، وبالتالي يعني شنو؟ لوجود الحاجب ووجود الغشاوة، شو يكون النتيجة؟ يكون إنذارهم كالعدم. أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، سواء أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. هذا القسمين الظاهريين من الآيات المباركة التي ذكرناها في البدء. أنا أقول هناك قسم ثالث، لا هم مؤمنون من المؤمنين ولا هم من الكافرين، لا إله هنا ولا إله هناك، وهي الطامة الكبرى. هسه الكافر هم بحاله وتتعامل وياه بكافر وانتهى، في مال لا في مال. والمؤمن تعتبره أخوك وتعتبره منك وبيك، وفي مال لا في مال لا، بعضنا أولياء بعض. لكن القسم الثالث اللي هم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. شوف، هم يتصورون إنه أنفسهم شنو مؤمنين، لكنهم ليسوا بمؤمنين. وتجي تقعد وياه وتخاطبه وتخليه يمك: لا والله أنا مؤمن وأنا مصلح وأنا لست مفسد. بل مو لست مفسد، لأنه عدم الإفساد درجته، لا يتصور نفسه شنو مصلح مؤمن، ولكنهم ليسوا كذلك. أنا سميتهم بالمخادعين بهذا القسم، لا المؤمنين ولا الكافرين، هم المخادعين. أكو آيات تدل على المنافقين، يظهر شيئا ويبطن شيء شنو آخر، وهنا تسكب العبرات كما يعبرون. وبرأيي أن هناك قسم ثالث ذكروا مباشرة بعد القسمين المتقدمين، حيث قال تعالى: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، وهم الذين يظهرون شيئا ولا يطبقونه أو يدعون خلاف ما في قلوبهم وعقولهم، ولعل أقرب صفة لذلك النفاق. وهذا القسم قد أسميه بالمخادعين، حيث قال تعالى: ليش سميته مخادعين؟ ليش ما سميته منافقين؟ يخدعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. كأنما أكو صفة بالآية موجودة، أنا ليش أطلع عن نص الآية أسميهم منافقين، أسميهم شنو مخادعين. ولعل ما يمكن استنباطه وفهمه من هذا القسم أنه ممن يكذبون على الآخرين فيصدقون كذبة أنفسهم. ما سامع هذا يكذب ويصدق كذبته، يكذب يظل يلح على الكذب على الكذب على الكذب، بالتالي شنو يقتنع أنه لا هو صادق في نفسه. يعني جهل مركب، أكو جاهل ويجهل أنه شنو جاهل، وفاسق ويجهل أنه فاسق، ومفسد ويجهل أنه مفسد، ويظن بنفسه أنه شنو مصلح. وهذه الآية أعني: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون، تحتاج في محاضرتنا هذه إلى وقفة جادة لنفهم تفاصيلها. فقد قال تعالى: وإذا قيل لهم،
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض، ما قال لهم لا تفسدوا في الأرض، أي فعلا أنه شنو قيل لهم. هاي أستنبط منها بعض الأمور سأقولها. نفهم من ذلك بعض الأمور. الأمر الأول، فإنه تعالى لم يقل فإن قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. زين، وإذا قيل لهم بمعنى أنه مجرد احتمال القول. إذا قيل لهم احتمال القول، هذا احتمال القول إذا وجد هم سيقولون شنو يكون جوابهم؟ نحن مصلحون ولسنا شنو مفسدين. بمعنى مجرد احتمال القول فإنهم سيرفضونه ويقفون بالضد منه. مجرد احتمال أنه ستقول لهم أنكم مفسدون، هو هذا جواب اليقيني منهم أننا لا لسنا مفسدين وإنما نحن شنو مصلحون. هذا الأول، أنه مو فعلا قيل لهم أصلحوا وإنما مجرد الاحتمال. الأمر الثاني، أنني وحسب فهمي أستطيع أن أقول أن فيها أي الدعوة إلى الإصلاح والصلاح ندرة. احنا سامعيها بالفقه، كنا معممين هنا وحوزويين. قيل مشعر بالتضعيف، يعني يجوز قيل، يجوز هناك أكو قول، يمكن أن يكون هناك قول، مو شرط أكو قول. زين، فهذا هم أيضا تدل على الندرة، ندرة من ادعى إلى الإصلاح. على الرغم من هذه ندرته فإنهم سيكونون جوابهم شنو واضح. هذا القسم الثالث، إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. شيء ثاني ومهم نستنبطه، وهو ما ذكره الرازي في تفسيره وأتى به على نحو الاستفسار وأجاب عليه. هو يسأل نفسه ويقول شنو؟ من هو القائل؟ إذا قيل لهم، من هو الذي قال لهم؟ الله سبحانه وتعالى. هاي كله كلامه يعني بس بتصرف مني سأذكره. الله سبحانه وتعالى قالوا أن الذي قيل، الذي يعني قال لهم الله تعالى أنهم أصلحوا فأجابوه أنه لا نحن مصلحون. أو الرسول، أحد الرسل أجاهم قال لهم يابا أنتم ترى مفسدين تعالوا أصلحوا في الأرض، قالوا لا نحن مصلحون. ويقول وقيل بعض المؤمنين. زين، وهذا تفيدنا بالرباط. بعض المؤمنين، لا الله سبحانه وتعالى ولا الرسل، بل بعض المؤمنين. في تفسيره واتى به على نحو الاستفسار من هو القائل؟ قيل هو الله، وقيل هو الرسول، وقيل بعض المؤمنين. أولياء الله، بعض المؤمنين، بعض من يريد يصلح في الأرض مطلقا. أستنبط من كلامه إذ يمكن القول بعدم اشتراط الإصلاح بشروط معينة كالرسالة والنبوة والعصمة، يعني من يجب أن يكون ومن يجب أن يصلح ويدعو للإصلاح في مجتمعه وفي أي مجتمع من المجتمعات داخل العراق وخارجه، لا يشترط أن يكون نبيا أو رسولا أو معصوما، وإنما قال، لأنه هذه الأقوال شنو؟ أن قيل في الآية أما رسول وأما الله سبحانه وتعالى وأما الرسول وأما بعض المؤمنين الذين لا دخل لهم لا بالعصمة ولا بالرسالة ولا بالنبوة. فإذا لا يشترط في الداعي إلى الإصلاح العصمة أو النبوة أو الرسالة أو ما شابه ذلك. وهذا يمكن فهمه واستنباطه من قوله تعالى في آية أخرى. أعضد كلامي بآية أخرى. أنا دائما هنا ركزت على الآيات فقط لأنها لمحات قرآنية، بحوث قرآنية، ما أريد أركز على الروايات. صار تركيزنا نحن خصوصا في المذهب على الروايات أكثر من القرآن. أريد أخرج من هذا الروتين وأستنبط من نفس القرآن. أكو روايات ما شاء الله، أكو أحاديث ما شاء الله. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. هاي بها شقين. الأول لولا نفر
فلولا كان من القرون من قبلكم أولي بقية ينهون عن الفساد. هذا هم ينفر من بعض المجتمع فناس يستنفرون للدعوة للشنو؟ للإصلاح. هذه الآية والآية اللي قبلها لا تدل على أن هناك شروط معينة بالمصلح إلا شرط واحد، إلا شرط واحد، وهو إيمان. هو شنو؟ حتى الرازي قال أما الله وأما الرسالة أو النبوة وأما المؤمنون، أي القسم الأول الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وكذا كذا كذا من الأمور الأربعة التي ذكرناها المشروطة فيهم. وألا المفسد لا يصلح. فيشترط فيه شرط أن يكون مصلح، وهذا الإصلاح الذي فيه طبعا على درجات، مرة يكون رسول، مرة يكون معصوم، مرة يكون نبي، مرة يكون مؤمن، مجرد مؤمن ويصلح في شنو؟ في الأرض، في المجتمع. إذن الشرط الوحيد هو شنو؟ الإيمان، أن يكون من القسم الأول. مخلص، مصلح، يعني وقع عليه الإصلاح، أصلح نفسه ثم يصلح المجتمع. ولذلك أنا أقول وأذكرها أيضا، هناك رسالة للمجتمع من خلالكم، أنه إذا لم نكن مصلحين لا يمكن أن نكون مصلحين. فلذلك حاولت أن أبتدئ بنفسي وبالمقربين مني، ثم أبتدئ إلى شنو؟ إلى الآخرين بالمجتمع عموما. ولذلك إذا فشلنا أن نصلح داخلنا لا يمكن أن نصلح غيرنا وخارجنا. زين، هذه الآية التي ذكرتها، إلا قليلا ممن نجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين، انتهى. اكو شق ثاني أيضا نستفيد منه، نستوحي منه، نستنبط منه. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. يعني السبب الرئيسي في بالعذاب والهلاك والعقاب الإلهي والمصائب الكونية وما يحدث في المجتمع هو راجع إلى نفس الشعب، نفس القوم، نفس الناس. ولذلك أنا سأقول وأستشهد برواية: كيفما تكونوا يولى عليكم. إذا كان المجتمع مصلح سوف ينتج ويكون حكامه أيضا مصلحين. فإذا كانوا مصلحين يمكن أن يكونوا مصلحين. سنأتي شوي شوي. ومن هذه الآية أعني قوله تعالى: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون، نستنبط ونفهم أن السبب في الفساد والإصلاح هو القرى. طبعا أهل القرية، القرية يعني أهل القرية، يعني الشعب، يعني الناس، مو القرية نفسها البناء والبيوت، نفسها مستنبط منها. والسبب الرئيسي للإصلاح وللفساد هم أهل القرية. فلذلك شوي خل أخرج عن الموضوع، لا نصب جام غضبنا على السياسيين وعلى الحكام وعلى السلاطين وعلى الكذا. نعم هم فاسدون، هم ظالمون، هم مخطئون، ماشي، مو مشكل. لكن ليش طلعوا فاسدين؟ هم من اجوا؟ قابل من الجيران؟ طلعوا من نفس شنو؟ المجتمع، من رحم المجتمع. إذا كان رحم المجتمع طاهر وصالح يطلع رحم أيضا، يطلع الحاكم أيضا صالح ومصلح أو مصلح. وكذلك هنا فرجعناها وين؟ للمجتمع. المجتمع إذا صلح صلح حكامه، وإذا فسد فسد حكامه. لكن نقدر نقول إذا على واقعنا بها الجواب هذا ترى ثانوي، أنه غالبية حكومتنا اجت من الخارج مو من الداخل، مستوردة، وخصوصا اللي يتحكمون بمقدرات البلد من الخارج كلها، من القريب أو من البعيد، وعلى رأسهم الاحتلال. المهم احنا نستنبط قول قد يكون التطبيق إلى صحيح وقد يكون التطبيق عنه بعيد.
ونفهم أن السبب في الفساد والإصلاح هو القرى بمعنى أهل القرية، وبالمصطلح الحديث الشعب والناس والأقوام وما إلى ذلك، وهو مبدأ الاستحقاق. أنا هذا دائما أركز عليه، أنه إذا صار أكو بلاء بالمجتمع شديد أو قليل، رأسا المجتمع شنو؟ يجزع وينحرف عن جادة الصواب، قد يكون حتى يصل إلى الإلحاد وإلى الكفر بالله وإلى التعدي على الذات الإلهية. يعني خلينا نحكيها باللغة العامية حتى توصل رسالة. صوت الله، لا مو صوت الله، هذا مو الله جاي ينزل عليك البلاء ليظلمك، فإن الله لا يظلم أحد وما ربك بظلام للعبيد. هذا ما جنت نفسك على نفسك. واضح؟ فأنت بسبب أعمالك الله سبحانه وتعالى أنزل عليك العقاب. اعمل صالحا وأؤمن يا مجتمع أؤمن بالغيب وأقم الصلاة وآت الزكاة وأؤمن بالآخرة وتيقن بالآخرة، سوف يأتي الله لك بالخير. فإذا الله لا يظلم أحد، هذا أيضا من الشائعات. أول ما ينزل عليه البلاء، أول ما يتمرض، أول ما يتفجر، أول ما كذا، رأسا وين يصب جام غضبه؟ على الله. لا، صب جام غضبك على نفسك. أصلح نفسك، الله يصلحك، يصلح واقعك، يصلح مجتمعك. وخصوصا بعد أن نعلم أن الله لا يعذب المصلحين والمصلحين الذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، بل وأن عذابهم يكون ظلما ومخالفا للطف الإلهي لا محالة. وأما إذا عصوا وأساءوا وأفسدوا فإن الله سيهلك القرية الظالم أهلها والمفسد ناسها. قرينة أخرى ومن الآيات القرآنية التي تؤيد ما قلنا قوله تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. بالصريحة، بعد ما لا بسم الله الرحمن الرحيم ولا لا يمنى ولا يسرى، بما كسبت أيدي الناس. إذن الناس هم الذين يجب أن يصلحون ليصلحوا. لو مو نطلع مظاهرة واحدة، لو نطلع مئات المظاهرات، إذا المجتمع مو مصلح لا يمكن أنه شنو يكون سببا للإصلاح. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أحسنتم. فإذا الجوهر يجب أن يكون خالص حتى يغير. ولا أنا دائما أقول النور الذي يدخل إلى الموشور إذا كان شائبا فكل الشعاع اللي راح يطلع منه أيضا شائب، وأما إذا كان الشعاع صافي هذا راح يطلع منه شنو؟ صافي. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. وهنا أكو مقولة ومقطع لصاحب الميزان: وقوله بما كسبت أيدي الناس أي بسبب أعمالهم التي يعملونها من شرك أو معصية. وقد تقدم في تفسير قوله تعالى: ولو أن أهل القرى، هاي آية ثانية اسمع: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. يعني ليش ما فتحنا على العراق البركات الأرض والسماء؟ ما آمنوا أو كانوا شوية مقصرين. فعلى الشعب أن شوية ينشط نفسه إيمانيا حتى تنزل عليه البركات. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. بس لا تظنون أنه أنا الآن كله أريد أذهب برأس المجتمع، لا، الحكومات والمسيطر على المجتمع هو المذنب الأول، بس أريد أقول أن المحرك الأول هو منه؟ هو الشعب. إذا شوية تقرب إلى الله سبحانه وتعالى سينجح مشروع الإصلاح، ويصلح الحكام ويصلح المجتمع. وأيضا في مباحث النبوة من الجزء الثاني من الكتاب أن بين أعمال الناس والحوادث الكونية رابطة مستقيمة يتأثر إحداهما من الصلاح الآخر وفساده. هذا ما قاله الطبائي بالنص. فإذا راجع الأمر إلى نفس المجتمع. وهنا ما قلنا قبل قليل أشرنا إليه بلمحة سريعة:
وهذا الحديث قد يجرنا إلى موضوع مهم، من حيث أنه ورد كيفما تكونوا يولى عليكم، فإن كنتم صالحين ولي عليكم الصالح، وإلا فلا محالة فإنه سيولى عليكم الفاسد. فإحنا خلينا نتصور أنه يكون هناك إصلاح ما لم يصلح المجتمع. صحيح أكو ظروف الآن أخرى ثانوية تتحكم بالبلد، لكن نعم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات. أول البركات شنو هي؟ إصلاح حكومتنا التي هي عاجزة عن خدمتنا مثلا، وهكذا. بس أنت امشي مع الله يا شعب، امشي مع الله، سوف يكون الله معك ويوفقك إلى شنو؟ إلى الإصلاح والصلاح. كن مصلح تكن شنو؟ مصلح. إذن فإن الشعب إذا أراد النجاة فلا بد أن يكون من المصلحين، فإن الأرض يرثها عبادي الصالحون. والإصلاح يمكن أن يكون على قسمين: الإصلاح الشخصي والإصلاح العام، لأن الآيات القرآنية وردت على قسمين: قسم إجا الإصلاح مع السيئة، وقسم الآخر إجا الإصلاح مع الفساد. شوف قال تعالى: خلطوا عمل صالح وآخر سيء. إذا جاءت مع السيئة فهذا المراد منه الإصلاح الشخصي الفردي. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، هذا جاء الفساد والإصلاح، هذا المجتمعي للآخرين. ولذلك هناك آيات أخرى: وأنه في الآخرة لمن الصالحين. مرة لا: ولا نضيع أجر المصلحين، هذا المصلحين للآخرين، أما الصالحين الذين هم صالحون في شنو؟ في أنفسهم. هذول الصالحين والمصلحين والمصلحين الذين أصلحوا أنفسهم وأصلحوا غيرهم، في القرآن الكريم اجت آيات تبشرهم بما يلي، أقولها باختصار حتى لا نطيل بالمحاضرة. أولا بأنهم يرثون الأرض، إن الأرض يرثها عبادي الصالحون. فإذا أول بشرى للصالحين شنو؟ والمصلحين، أنه ستكون الأرض لهم. المحبة، أن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. الود هو المحبة، يحببهم الله. ما أكبر صفة بأنه يكون محبوب إلى الله سبحانه وتعالى. يحب الله، هذه صفة مهمة، لكن الأهم منها أن الله يحبه. حب الله حتى الله شنو؟ يحبك. مودة. أحسنت. الغفران، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم، سواء في ذلك المصلحين على أنفسهم أو المصلحين للشنو؟ للآخرين، ماكو فرق لغيرهم. الجنة، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا. شوف إذا بعد بشرك بالجنة. الأجر، أن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. بس هذه شنو؟ قد يقول القائل: أنا إيش راح أحصل بالدنيا بالله؟ كل هذه أمور أخروية، جنة وأجر ومحبة وكذا، إيش راح أحصل بالدنيا؟ أنا تعب روحي ومظاهرات واعتصامات وما شابه ذلك، والكل ضدي والكل ضد الإصلاح، إيش راح أحصل بس بالآخرة؟ طبعا أنا أقول هو الأهم، بل هو الوحيد، انه انت تحصل مقعد صدق عند رب العالمين، وهذا كافي. بس لا، اكوهم اشياء بالشنو؟ بالدنيا. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. طبعا مو من الله سبحانه وتعالى لا يخاف، في شنو؟ في الدنيا من الظالمين، سيكفيك شر الظالمين. بعد
أم حسب الذين اشترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم. هذا شتت في الدنيا وفي الآخرة، في محياهم وفي آخرتهم. إذن أكو نتائج دنيوية، مو فقط نتائج شنو أخروية. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. هذه قرأناها. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكن أن لهم دينهم الذي ارتضى. إذن إيش راح يمكنهم أيضا شنو بالأرض. وتمكين في الأرض مو معناته أن تكون صاحب سطوة وسلاح و24 ساعة على رأس الناس، لا، ليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى، لينشر دين الله الإسلام بالطريقة الصحيحة الإنسانية والأخلاقية وبالطرق الأخلاقية المعروفة والاجتماعية المقبولة، لا أن تنفر الآخرين. مو مجرد أن تصير عندك السلطة تنسى شعبك وتنسى دينك وتنسى ربك، لا، بل أنه كل ما الله سبحانه وتعالى يكبرك بالدنيا يجب أنه شنو تكون لنشر الدين ولنشر تعاليم الأخلاق والإنسانية وما شابه ذلك. وشكرا لكم.